الا قلت لكم هاد الباكيت مخدوم غير بالمعلقه، بلا عجانه بلا دليك بلا تماره. تبعي معايا الفيديو على بركة الله. في bol كنديروا الخميره، الماء، معلقه ديال السكر سنيده، كنخلط مزيان وكنضيفوا الدقيق مغربل مع مليحة حسب الذوق. كنخلط هنا غير بالمعلقه واحد جوج ديال الدقيق وكنغطي ال bol بالبلاستيك غذائي. غنخليه في الثلاجة ليلة كاملة حتى كيتضاعف الحجم ديال العجينة على هذا الشكل. كنرشوا سطح العمل، كندير يدي في شوية ديال الماء وكنبدا ناخذ كويرات اللي يكونوا من نفس الحجم. غنخليهم يرتاحوا واحد جوج حتى لثلاثة ديال الدقائق ونبدا نبسطهم على هذا الشكل هذا، غير شوية ماشي بزاف. كنشكلوا الباكيت ديالنا كيف كتشوفوا معايا. كنقرص العجينة وكنبدا نخدمها بهذا الشكل باش كنعطيها الطول. وضعوهم في لاطه، ماشي ضروري هذه، ممكن ديروا اللاطه العادية. كندهنوا الوجه بالماء وكنديروا الزرارع حسب الرغبة. غنخليهم يختمروا ما بين ربع ساعة حتى ل 20 دقيقة. كنفلحوهم من الفوق، كندخلوهم في الفران اللي مسخن على اعلى درجه. كنكونوا دايرين لاطه من قبل في الفران، كنديروا فيها واحد ربع كاس ديال الماء باش كيجينا مفشفش من الداخل ومقرمش من على برا. جربوه وبالصحه والراحة.